انا توحشتكم، سي بوغ سا بغيت ندير هاد حيت توحشتكم بزاف. ما تبقايش تغبري في اللايفات، تغربي مع الوقت وصافي. زين ممكن نشوف شنو لابسه؟ انا لابسه بيجاما، هادو بيجاماتي من تصميمي هادو بيجامات دياولي انا تنصوبهم. حيت البيجامات صوبت بعض المرات تنقلب على شي حاجات ما تلقاوش تنصوبهم، كلشي تيتصوب. ميرسي زوينات وفاء. وي ما شيري اكزاكتومون، غبرت شويه سي با غراف. اي مع الوقت والجرايتو تتقراي اللي بغيتي. لا تنتي ميس قريتك حبيبه، راه كاينين بزاف لي ميساج اكزاكتومون. Je t'aime aussi حبيبه، يخليك لي. بونسوار ما شيري، tu es ravissante. ميرسي كاتي زوينه. بسماتي واش شفتي بلاتي اشنو واش شفتي؟ يهضر عليك اللقاء مع الصحافيه كيدافع عليك مسكين. الله يجازي بخير كل واحد تيهضر عليا بالزوين، والله يجازي بخير كل واحد تيهضر عليا بالخايب. ربي تيجازي من الفوق، ربي هو اللي تيجازي كل واحد على افعاله. نوقف علاش لا؟ فوالا يلا شفتي مون سناب؟ اوكي. t'as pas peur de l'une des gens؟ الحافظ نقراو شويه ديال المعاودات. ميرسي. غير واحد الجمعه تخربيقه وبعد المرات تتصدق ومين تبغيها تخرجي بها ما تتصدقش. توليا ميرسي. هذاك شعرك ولا بيروك؟ شوفي انتي عجبني خديجه، عجبني راه قلت لك خاص ديري لقاء مع العربيه تاكدي كلام محمد. هاد اللون اللي كنت باغا نقول لك ديريه جاك واعر. ميرسي حبيبه، ميرسي. نتوما زوينات. شكرا. باكيلي فاطمه. بونسوار دو فرانس. بونسوار ما بال هند ومها نظافه حبيبتي. بصراحه هضر عليك اللي ظلموك بزاف، الله ياخذ فيهم الحق. حسبي الله ونعم الوكيل. بيجامتك راقيه بحالك. ميرسي زوينه، خليك لي. واش بيجاما؟ وي حبيبه بيجاما. ميمي بوت. Tu peux me dire où tu as acheté ton gilet avec la fourrure sur Instagram, Habiba? Merci. Écoutez, à chaque fois que je poste quelque chose, quand je tag une personne, ça veut dire من شريت la tenue. تتبركي على التصويره مره اخرى غادي يخرج لك لو تاغ، غادي تدخلي لعند لو كونت من عند من شريت. فوالا من عند روتانا شوز غادي تدخلي ديري على التصويره بركي على واحد مره وغادي يخرج لك لو تاغ. يعني شحال من ملي تنحط لكم التاغ راه هذاك باش تدخلوا تشوفوا، ماشي يعني ما عرفتش علاش ما تتردوش البال. واش ما كتفكريش تجي للداخله؟ وي بيان سور نجي، علاش ما نجيش؟ نجي للداخله ونجي للعيون ونجي بارتو. صحراؤنا فين غبرتي علينا؟ هنا حبيبه قولي لينا فين بلاصه كنتي قلتي لينا كتقداي بيجامات من تركيا حيت عاد دياليها راجل. حبيبه انا ما غاديش نعرف
تعرف تركيا العناوين وحدين تيبيعوا لي بيجاما وداكشي ديال الدار وداكشي ديال الحمام وداكشي مي ما تنعرفش العناوين. مي انا ما غاديش ماشي في اسطنبول، انا كنت قديت لي بيجامات قديتهم من انطاليا. الا هذا اللون ديالي المفضل بيربل تعجبني بزاف. عمري طويل خصني ندير داك شكون تيصدقولي. مايس صباح الخير. مايس صباح الخير اختي. يعني وقت ما قالها لي راسي تنخدم، لا ما جاتنيش على قنتي ما درت والو والله. عندنا صح كون غير درتي غادي ندعموك. شنو ندير؟ La beauté fatale. À vendredi. À vendredi, Inch'Allah. J'espère te voir vendredi. ثواب وهزين غيوب هادي. غيوب هادي توحشتكم وقلت نجي نهضر معكم شويه ونجبدوا شي موضوع الا بغيتو، ما بقاوش غير تنقول تنهضروا. اول مره ما ساليتش. عندي واحد الفكره في راسي بغيت نطبخها. لا حبيبه هذه بيجامه والله حتى بيجامه. والله حتى بيجامه والله حبيبتي. البيجامه تي السروال بالبيجامه وكلشي بالبيجامه والثوب بالبيجامه. انتي تقدري تخرجي بهادي بيجامه على ستايلي. عرفتي فاش هضر عليك مول الكاسكيت خايب بنتي والمديني خلاني كان الاعصاب بغيت ليه الحبس وها هو. شوفي قال لك بات مظلوم وما تباتش ظالم، وما تفرجش في داكشي اللي كنهضر وكنقال، خليتو يقول وينبح بحال الكلاب كلهم الضاله اللي كانوا تينبحوا. ولكن لا يصح الا الصحيح. اللي بغى يهضر يهضر، واللي بغى يقول يقول، واللي بغى ينبح ينبح ويطيروا وينزلوا. ما عندهم ما ينطيو، ما عندهم ما يديروا، عياو ما يبلبلوا. حنا دابا تنتفرجوا تنشوفوا كلشي بعويناتنا. وربي كبير وكل ظالم ليه يوم. وتنعاود نقول ناسي مظلومه وما تنعسيش ظالمه. فهمي. Merci beaucoup ma belle de m'avoir répondu. Mimi But, avec plaisir حبيبه. Jemazouina, merci. Des nouveautés à propos de Adramage. À propos de quoi? غنولي سمرة فين في الداخل؟ معليش نولي سمرة، تسمريه زوينه بنتي سمرة.
وي ديري دانون مسوس، ديري بيغلي، من الاحسن بيغلي زوين وديريه مع السقله. لا ما ديريش دانون والبيض، نو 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 نو، ديري دانون والسقله ولا البيض والعسل والسقله، ما ديريش ما تخلطيش داكشي، سوا ديري هادي سوا ديري هادي. راني يا امير شفت كلشي. ربي كبير حبيبي، ربي كبير. واش رايك في كلام؟ شنو رايكم نتوما؟ الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق، هادشي اللي غادي نقول. سالي سلطانه ما شيري سميه دو سويس. سالي سميه، شخبارك؟ ميرسي زوينات، ميرسي ميرسي. الوغ غادي نجبدو شي موضوع ولا غادي نبقاو بيجامتك زوينه عكارك زوين، بيجامتك زوينه عكارك زوين؟ يلا شنو الموضوع اللي بغيتي نهضروا عليه؟ ماشي لبسه احبيبي، راه بيجامه العار. مي ليفغ اللي بزاف ديال الناس عاجبينهم، صوبتهم عند دكتور سعد الحميتي سونتر لا رينيسانس غيليز، تيدير لكم دي ليفغ ناتوريل ماشي داكشي ديال الجمال. شي حاجه زوينه ما بيناش، ديسكريت، و لو بري لي تري تري كوريكت عنده تبارك الله. لي بري عنده زوينين، يعني لانجيكسيون 2500 تشيز، شي حاجه اللي قليل باش تلقاي هاد لو بري. وي غيرت اللون، غلقتو شويه دابا البرد، اللون جاك غزال. ميرسي بنات على ضمانتي سقلا خديت، بنات على ضمانتي سقلا خديت البارح من طنجة فنين، خديت سقلا الوجه. بصحتك يا حبيبه، بصحتك. tu as vu l'actualité واحد لافي تلقى واحد جوج et on commence à harceler وضربو فيها فوق كابو. نو حبيبه مشت هادشي، انا متنبغيش نشوف هادشي تيضرني قلبي. حبيبه جاوبني واخا ندير. لا قلت لك لا ما تخلطيش. رأيي في لقاء العربيه، وباقي غيكونوا لقاءات اخرى اهم واهم واهم. رأيي في لقاء العربيه ان كل شيء باين، كل شيء واضح، ولا يصح الا الصحيح. بنادم بلا ما يبقى تيكذب وتيخربق الهضره، كل شيء باين، يعني ميمكنش تكذب. أمة لا إله إلا الله، كل شيء باين، كل شيء واضح. الحق ديما ينتصر أكيد. نور الغزالة، أنا خديجة من الكويت، أحبك في الله حبيبتي خديجة. الحق غيرجع لمولاه إن شاء الله، إن شاء الله حبيبة. واللي ما درش ما يخاف شيء، ما درتيش ما تخافيش عادي. احلى مساء من الكويت، خديجه بنت عمر. مرحبا حبيبه. اوكي لا كولور يحفظك الله كتر رحمك عليك. اوكي ميرسي حبيبه. اهلا سبحان الله، كنت كنشوف دايرين ليك وكنت كنقول كيفاش كدير هاد السيده، ودابا كنشوف ربي كيفاش كيفرجك فيهم سبحان الله. كيفاش كندير كنت عايشه حياتي اوكي سيتي ان تي بو ديفيسيل. انا اخر همي البشر، الناس اخر همي. بغا يقول شي حاجه يقولها، اللي بغا ينبح ينبح، اللي بغا يقول عادي. يعني عايشه حياتي كيف ما هي، تنتسنى هو الوقت توصل باش نتفرج ونشوف. ما تنتشفاش، عمري ما غنتشفى، ولكن تنقول يعني ربي كبير، ربي كبير، وكل واحد ظلم ربي تيوريه الظلم ديالو
كيخليه يشوف بعينيه كيفاش ياخذ الجازات ديالو. فوالا هادشي اللي غادي نقول. سلطانه شنو كديري شعرك كيحمقني؟ شنو تندير ليه بحال تندير واش جيبي لي فاطمه dernièrement من شويه هاد لا بريونس وهادشي اللي ولات لي لا غام ديال اليسا كوسميتيك بديتها فريمون يعني الماسك ديالها الشامبوان ديالها لي سوان ديالها خطيرين لواحد الدرجه ما تتصورش فريمون توب. انا غنوريهم لكم دابا. انوار جميلتي اسراء ميرسي زازي ايما ما فهمتش. يلا باي. كنت واحد نقرا على هادشي داكشي اوكي. نتكلموا على المرأة اللي كتسامح رجلها من بعد ما فهمتش عاد. ديغنيغمون تفرجت واحد ديجا هضرنا على هذا الموضوع. تفرجت واحد السيده سعوديه تهضر على دوك العائلات اللي بقاو تيقولوا راجلي حياتها كلها تقول غير راجلي. يعني نقصوا شويه من داك يعني تو اكزيست با الا ما كانش راجلك. لا انتيا ممسوحه ملي تيكون راجلك. لا ما عندك حتى شي يعني حتى شي قيمه، ما عندك حتى شي وجود الا كان راجلك. لا خليكم يعني اوكي راجلي اوكي على عيني وراسي اوكي، ولكن انا كاينه وانا موجوده وانا بشخصيتي وانا بهمتي وانا بشاني وانا يعني بكل شيء ليا. ولا مشى ما غاديش نموت، ولا طرات شي حاجه وكتب الله ما غاديش يعني تحبس الدنيا. بس كنت نشوف شي وحدين تيديروا ان هذاك الراجل الا مشى ولا هذاك الراجل الا تخاصم معاهم ولا هذاك الراجل صافي سي لا فان دو موند. لا سي با لا فان دو موند. الكتاب كل واحد شنو تيكتب ليه. ولا غون بروف هادشي اللي طرا ديرنييرمون ديال مسلم والسيده اللي معاه يعني فوالا ايزون ايمي بعضياتهم. بون داكوغ بزاف منكم اللي ما تيقول باردون تقطع بزاف اللي تيقولوا لا وعلاش وكيفاش. لا ما تفاهمش مع المراه الاولى، لقى يعني حياته والراحه ديالو مع المراه الثانيه بوان با. علاش انا غادي نبقى لاصقه في واحد الراجل اللي هو صافي ما بقاش باغيني بسلامه؟ يعني يشوف حياته انا غنشوف حياتي وسي. يعني سي با لا فان دو موند. طلق راه حلو سيدي ربي. يعني الطلاق ماشي شي حاجه. ريان شحال ولديت لا تيلي ما عرفتش مالها. الطلاق ماشي شي حاجه اللي حرام. ابغض الحلال عند الله الطلاق اوكي، ولكن يعني سي با لا فان دو موند باش تبقاو تتبهدلوا في راسكم وتبقاو لاصقين ومعلكين وبحال اللي ما عرفت سي لا مشى الراجل صافي سي فيني ولا سي لا فان دو موند ولا انايا راه غادي يطرى ليا شي حاجه ولا اوكي. جو سي كو بعض العيالات يعني فينانسييرمون تكون صعيبه عليها، ولكن حاولوا يعني ما تكونش الامال ديالكم كلها على الام على الراجل. فوالا حاولوا المراه تكون عندها شويه شخصيتها وتكون عندها شويه ديال يعني ديال الوجود ديالها. ما عرفتش في هذا العصر اللي حنا فيه باقي تنسمع ناري راجلي ناري جو سي با كوا وناري الا مشى وناري حصلته وناري او صوت يمشي مسلامه. علاش تنبقاو تنحطوا راسنا في شي مواقف بايخه؟ صافي حصلتي المره الاولى المره الثانيه الله يعاون العونات. علاش انا نبقى اوكي نسامحوا المره الاولى المره الثانيه، ولكن الا كان بنادم بحال هكا عارفين هاد السيدات راهم هذاك الشيء فيه سوا تصبري وتسكتي وتكملي حياتك سوا
تجمعي راسك وتجمعي قشاقشك وتزيدي في حالاتك، تزيدي خفلفه. What did you say? nothing just yeah. التجميل في مراكش يعني الاطباء ديال التجميل في مراكش معروفين. عندنا نورمالمون جوج اللي هما ماشي جوج، يعني دو سونتر اللي مشهورين وي سون دي ميدسان كومبيتون، اللي هو دكتور سعد الحميدتي اللي في سونتر لا رينيسانس، ومعاه جوج اطباء اخرين، دكتور امين ودكتور الاخر ما عرف سميتو سمح لي. كاينين بثلاثه بهم في سونتر لا رينيسانس، يعني 3 شيروجيان بلاستيسيان. كاين طبعا دكتور سعد، دكتور حسن بن موسى، هادو سي لي ميور مراكش. ويعني وكل واحد شنو دكتور سعد عنده وسونتر لا رينيسانس عندهم يعني لي شيروجي ديالهم يعني اون سيغتان مانيير و اون سيغتان فاسون، باسكو درسوا في مدارس غير المدارس يعني الكليه ديال الطب اللي يقرا فيها الدكتور حسن. كل واحد والسيستم ديالو. الدكتور حسن موسى تيدير داكشي الناس اللي تيبغيوه يعني يكون باين، يكون فلاكون، يكون يعني باين. هما تيديروا داكشي ديسكري، يعني تقدري ما تلاحظيش بزاف في لا شيروجي، ما تلاحظيش بزاف ان الفم تبدل، ما تلاحظيش بزاف ان لي فيس تبدلوا، ما تلاحظيش بزاف ان يعني عندهم واحد الطريقه في الخدمه. مي بجوجهم سي دي تبارك الله سي دي ميدسان كومبيتون، وعلى حسب يعني البنت ولا لا باسيونت هي شنو تتفضل داكشي يكون ديسكري ولا تتفضل داكشي يكون باين. الروتين اليومي ديالي للعنايه بالبشره، انا دائما تنهضر عليه. الروتين ديالي اليومي هو لي ماسك ديالي، نهاري نهار لا تندير ان ماسك، وبالليل لو ديماكيون فوالا وحده نيت لو ديماكيون و لو سيروم. فوالا لو ديماكيون تنمسح به وجهي كومبليتمون حتى ما تيبقى والو في القطن، و لو سيروم تندير نقيطه وجهي وعنقي ويدي. فوالا سي تو، هذا هو الروتين اليومي. ونهاري نهار لا تندير لي ماسك ديالي، هما كاينين 4. كاين ديال النيله وديال الورد وديال الحلزون وديال اللبن. فوالا نهاري نهار لا تندير ان ماسك، فوالا وتبقى البشره زوينه ونقيه وبيضاء. هذا هو الروتين اليومي ديالي. تفرشوا باقي كيحلوا الكونت. بسمتي سي تو بلي شونج دو سوجي الله يخليك. ما شاء الله تبارك الله الرحمن في الناس سلطانه ميرسي ما شاء الله الحساب ولا اللون درتو عند صالون مروه ديجا حطيت لكم هادو. دابا راه داير بروموسيون، دابا نحطها لكم في ستوري، دخلوا وشوفوه. تيدير كولور فنين ديال الشعر، سي لو مينيور في لي كولور، في لا كولوراسيون ديال الشعر. حبيبه بالنسبه للراجل اللي ما كيخليش مرتو تخدم، وشنو الطريقه باش نبدلو الفكره؟ برافو عليه. الا كان قاد بها وغادي يوفر لها كاع داكشي اللي بغات سيد الرجال هذا، برافو. مادام غادي يعطيها وما يكفيها وما يكفي ولادها وما يكفيها انها يكون عندها لارجون دو بوش ديالها، وانه ما بغات شي حاجه عندها، شابو با مسيو اللي ما تيخليش مرتو يخدم وتيوفر لها شي. ولكن الراجل اللي ما تيخليش مرتو تخدم وضاربه الزلطه وما عطيها التريال ومخليها تتقشف ومسكينه الجوع النوع ومقرده وما لابسه ما واكله ما خارجه ما مساريه، لا خويا نو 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 سي با لوجيك.
ما تخليهاش تخدم الا كنتي قد بها وقد بالمصاريف ديالها وتعيشها، يعني عيشه في المستوى. الا كنتي باغا غير حل فمك وما تخليهاش تحضم على وداك العنطزه وداك داكشي ديال الرجل اونتر بارونتيز بعض المرات الشرقي اللي تيبقى غير تيهضر، ولا الرجل المغربي اللي تيقول لك ما تخدمش تغير انا تنغير عليها وما تهضرش مع هذا وما تمشيش وما تخدم عند حد وما دير. ايوا ضرب على جيبك، ضرب على جيبك ووفر لها داكشي اللي بغات وما غاديش عيبوا عاد لا خرجت تخدم. انا تنعرف اللي قد دراعو قد فمو، عطيتيها وستتيها ووفرتي لها داكشي اللي بغات ما غاديش تخرج تخدم. ما غاديش تخرج تخدم الا عطيتيها هادشي. الا انت ما قدش عليها وما قدش توفر لها داكشي اللي باغيه خليها تخرج تخدم بلا كثرة البلا بلا، بلا كثرة الهضره وكثرة العنطزه الفارغه. والله انا كنت من دوك النساء بس بعد صرت انا وبعدين بيتي. شوفوا انا دائما تنقول لكم البنات دائما يعني تهلاي في راسك ووليداتك وعاد فكري في الشيء الاخر. اوكي راسك وليداتك وفكري في الشيء الاخر. هادشي صافي با دير انني غادي نكون يعني انسانه انانيه وتتفكر غير في راسها ولكن لا، اولويه لراسي ولولادي عاد يجي الناس الاخرين. اوكي ولكن باش نهمل راسي ونهمل داري ونهمل ولادي على حساب ناس واحد اخرين كيف ما بغاو يكونوا نو نو. اوكي نكونوا قلوبنا رحيمه، نكونوا تنعطيو، نكونوا تنصدقوا، نكونوا يعني تنديروا الخير، ولكن دائما اولويه ليا لولادي وعاد من بعد حاجه اخرى. زينب حبيبه ديالي سي فري بارفيتمون ريزون. كبيده لا بلو بيل لا بلو بيل لا بلو بيل. واش نتي مزوجه ولا مطلقه؟ انا مزوجه. عافاك سلطانه نصيحه كيفاش نتعاملوا مع الوليدات اللي ما كيركزوش في القسم علما انهم ذكيين وكيفاش ننصحوهم بطريقه يستوعبوا الكلام. هاد النوع من الوليدات يكونوا هيبر اكتيف، يعني الذكاء ديالهم ما تستعملوش في القرايه، تستعملوه في اللعب في الشيطان في حوايج اخرين. كاينين يعني سي تو فو ماشي ما نقولش اتيبا ولكن مختصين في هاد دي زورتوفونيست دي يعني اللي غادي يحاول يتواصل مع ولدك بالطريقه اللي هو غادي يساعدوا فيها باش يولي تيركز اكثر. حاولوا يعني الا مشيتي عند اورتوفونيست ولا سافو با دير ان ولدك مريض ولا ان ولدك عنده مشكل عويص، لا سي جوست تو فاليدي غادي تعاونيه باش انه يولي تيستوعب اكثر داك الذكاء ديالو، يستغلو في المدرسه وفي لا كلاس وفي يعني في استيعاب الدروس واستيعاب شنو تيقول شنو تتقول لا ميتريس، على انه يستعملوا في الشيطان والتعفريت راني عارفه انا عارفه هادشي كله. يعني حاولوا كاينين بزاف لي زورتوفونيست كاينين في المغرب في اي مدينه كنتو غادي تلقاوهم وهما غيتواصلوا حيت هما عندهم يعني دراسات متخصصه في هذا المجال كيفاش يتعامل مع الطفل. يعني ما غاديش نقول ذوي حاجيات خاصه ولكن حيت سي ان انفون كي ني با نورمال. C'est un enfant qui, oui, mais il capte rien في la classe. كأنه يعني ما تيفهمش، كأنه بليد، كأنه non. Pourtant هو il est intelligent. Mais l'intelligence ديالو تتمشي في l'activité في حوايج اخرين من غير القرايه. الوغ حاولي ان هذاك الاورتوفونيست اللي غادي تمشي عنده يتعامل مع الطفل ديالك وبقى يديري دي سيونس بحال دابا 2 fois par semaine وغادي يوجهوا يعني بواحد الطريقه هما عارفينها، البيداغوجي تكون عندهم عارفينها باش الوليد يبقى تستعمل هذيك يعني الذكاء ديالو في لاكلاس.
ma chérie, c'est pas une perruque, d'accord? C'est pas une perruque. D'où tu as acheté ta perruque? Vous, vraiment, vous, focus à la charge. Je sais pas, عايز ما نقول que c'est pas une perruque, des extensions, mais اللي في بالكم قال لك تتقلبوا على شي حاجة. c'est pas une perruque. غير برتي حبيبي. هاد الهضره كانت قلتها كلامور بصح هادشي شي Oui, en bas. Moi, allez, non, rien le fond. Je suis en live. Hein? Ça fait, je dis. Tu es en live? Oui. نبدل الموضوع. تسمع تعرف تسمع كل شيء وتتفرج في كل شيء وعارف شنو تنقول. هذه وجهة نظري بيان سور. وجهة نظري خص كلشي يحترمها. لو اي لا raclette jusqu'au fond de la mer. l'eau et la raclette jusqu'au fond de la mer. خلي لي يعافاك السوارت. نمشي ندي داكشي لسلطانه. مليكه عبد الله ميرسي. هاجر بركه همنا معاهم في الدار نزيدو مسكينه. شكون هادي اللي طايب لها قلبها ابتسام؟ cette couleur vous va à merveille, merci. تخربيقه خربقتها وصدقات جمعت عليه شويه الفوق وصدقات. لا يكفر الراجل البخيل بزاف. جي اوغور دو سا جي اوغور دو سا باسكو نورمالمون من شيم الرجوله هو الكرم. نورمالمون شيم الرجل يعني الرجل ماشي الذكر هو الكرم. يكون كريم سورتو يكون كريم مع الزوج ديالو مع الشخص اللي تيبغيه. هادو من شيم الرجل البخيل بالنسبه لي انا ماشي راجل. فوالا سي سامبل. رجل بخيل بالنسبه لي ماشي راجل باسكو ما فيهش شيم الرجوله. اوكي يقدر يكون انه بون ماشي يعني مبذر ماشي ولكن يكون فيه واحد شويه ديال الكرم. فوالا هذاك السيروم ديال بسمه بوسيل. لا حبيبه ديالي ماشي ديال بسمه بوسيل. هذا السيروم ديال سلطانه. بسمه بوسيل عندها السيروم ديالها. هذا السيروم ديالي ها هي مكتوبه عليه سميتي واللوغو ديالي وكلشي. حتى بسمه بوسيل عندها السيروم ديالها زوين. كل واحد وداكشي ديالو ما نبقاوش تخلطوا بين جوج. في نظرك غادي نحط السيروم ديال بسمه بوسيل وغادي نقول هذا راه السيروم ديالي يعني شنو؟ ما فهمتش منيتك. غادي كاع انا كدابه لهاد الدرجه غادي نجيب سيروم وغنحطو وغنقول لكم هادو راه البرودكت ديالي السيروم ديال شخص واحد اخر وغنقول هذا راه ديالي؟ نو كمان يعني او s'il te plaît tu peux nous donner ton avis sur les hommes radins. Un homme radin pour moi c'est pas un homme tout simplement point barre. الشيم الرجوله هي الكرم. لوم غدا سي با ان هوم. ماشي راجل. راجل زقرام ماشي راجل بالنسبه لي انا. ماشي راجل يعني ما شنو زقرام غيقهرك بالزقريم بالتقشف بالتقرد. ليش بسلامه غادي غير تسقسي. التجاعيد كيفاش تحاربيهم؟ انا دائما تنقول لكم التجاعيد خاصكم يفو بري يعني تحاربوهم من قبل. يعني ترطبوا البشره ديالكم بزاف بالسيروم. طبعا واخا ما يكونش السيروم ديالي واتيفر اي سيروم يكون دائما بالليل خاص البشره ديالكم تكون مرطبه سواء بكريم سواء يعني بكريم كولاجين سواء باي حاجه ما تكون مرطبه. وديروها بالليل عمروا وجهكم كريم كولاجين سيروم داكشي ونعسوا. دائما الوجه يكون منظف. تجاعيد بغيتي تحاربيهم تنظفي وجهك مزيان
ما تنعسيش بالميك اب ابدا ابدا ابدا. تنظفي وجهك مزيان، ديري سيروم ولا كريم ولا اي حاجه وتنعسي. فوالا، حيت بالليل البشره تتغطى، وبالليل البشره تتحلوا المسام، وبالليل البشره تتقلب شنو تدخل لداخل. الا تحلات وبغات تتغطى شنو غادي تلقى الوسخ وتلقى الميك اب، تلقى راه غادي يوليو بوتور، غيولي كلف، غيولي يعني طبايع، غيوليو حوايج اللي غادي يعني غتضركم البشره ديالكم. هادوك الماسكات منين خديتيهم؟ لا شنو؟ لا ما وقفتش. شنو ها؟ هاكي ماسكات ديالي اختي ما خديتهم حتى شي بلاصه. فرح مرحبا. رجل بخيل، راه صافي جاوبت. رجل بخيل بسلامه، ما عندك ما ديري بيه، غيقتلك غير بالجوع والنوع. قولي لي بسلامه. راقيه تبارك الله في اناقتك وتعاملك وطريقه كلامك. شكرا شريفه، الله يخطيك. بركابي البخيل ما عندك ما ديري بيه، قولي ليه باي باي، غيقهرك غيقتلك، ما حياتك عذاب حبيبه. خلي هذا فاطمه، خلي هذا اللي بغيتي، يلا خلي. عافاك سلطانه، نصيحه كيفاش نتعاملوا مع وليدات اللي ما هادشي صافي جاوبت عليه. جو تو لوف. هو